السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جديد ترحب بكم في هذا الفيديو هذا اللي غادي نشوفوا فيه ان شاء الله واحد لا زون دو تكست ان بو سبيسيال. دونك هاد لا زون دو تكست هادي فهي كتساعد لو بروغرامور وكتساعد حتى ليوتيليزاتور ديال لابليكاسيون. كنا شفنا باغ اكزومبل لي كونترول ديال الانبوت، يعني اللي كيساعدونا اننا ندخلوا دي زانفورماسيون، من اهمهم تكست بوكس. تكست بوكس ممكن ندير عليها واحد لو كونترول دو سيزي، يعني نخلي ليوتيليزاتور انه يطابي باغ اكزومبل لي زونتيي، يطابي غير لي نيميريك، يطابي غير لي شين دو كاركتير كيما بغيت. شفنا باغ اكزومبل دات تايم بيكر اللي كيخلي ليوتيليزاتور انه يختار فقط واحد لا دات، يعني ما الا طلبت منه لا دات ما يمكنش يعطيني شي حاجه واحده اخرى ما عدا لا دات، يعني دي سويت بليزيور كونترول ديال الانبوت. لا زون دو تكست اللي بغينا نشوفو دابا حتى هي اون زون دو تكست، يعني واحد لو كونترول ديال الانبوت، يعني اللي كتساعدنا اننا ندخلوا دي دوني، يعني ملي نطلب من ليوتيليزاتور دي دوني، لكن فهي كتسهل على ليوتيليزاتور في الكتابه وميم طون كتسهل حتى على البروغرامور. يعني ملي غادي نطلب من هذه زون دي زونتي فما يمكنش ليوتيليزاتور انه يعطيني شي حاجه واحده اخرى ما عدا لي زونتي. اللي زايد فيها وهي الفورما، يعني ممكن انني نطلب له فورما، يعني نطلب له جوج ديال الارقام، ثلاثه ديال الارقام على حسب انا شنو باغي، لور نطلب له الدات كيما بغيت. بمعنى ان ممكن اننا نسبيسيفي انا الفورما اللي بغيت. لهذا علاش سميتها ماسك تكست بوكس، يعني كنعطيها انا لو ماسك دو سيزي اللي انا باغي. دونك غنشيرشيو على ماسك تكست بوكس وغادي نانسيريها. الا لاحظتوا بان هي اون سامبل زون دو تكست، ما فيها حتى حاجه غيان دو سبيسيال، يعني بحال تكست بوكس. حتى الا لونسينا لابليكاسيون ما درنا حتى حاجه غنلقى راسي باني كنسيزي لي شين دو كاركتير، كنسيزي لي زونتيي، كتكون اون سامبل زون دو تكست، يعني ما فيها حتى حاجه زايده على لا زون دو تكست. فوقاش كتولي عندها واحد الدور ديالها خاص بها، وهي ملي كنسبيسيفي الماسك دو سيزي. تي الا مشينا باغ اكزومبل لي بروبريتي غنلقاو بريسك لي ميم بروبريتي ديال لا زون دو تكست ابار، يعني بعض لي بروبريتي اللي زايدين بحال الماسك اللي غادي نشوفوا كيفاش غادي نسبيسيفيوه. لي زيفينمون حتى هما غتلقى تقريبا بحال غتلقى شي حوايج زايدين بحال هاد الماسك انبوت ريجكتد ايتترا، غتلقى عنده حتى هي التكست تشينجد. دونك هادشي ما كاين لاش نهضروا عليه لانه بحال لي زون دو تكست، فغادي نقتصروا فقط نهضروا على الحوايج اللي هما زايدين واهمهم هو الماسك دو سيزي. دونك كما لاحظتوا بان ملي لونسيت لابليكاسيون فما كاين حتى حاجه مخالفه على لا زون دو تكست. فالا بغيت ندير ان ماسك دو سيزي فسوا نمشي لي بروبريتي ونمشي لا بروبريتي ماسك. دونك هاد لا بروبريتي ماسك، ونفتح هنايا ونختار لو ماسك اللي انا باغي. شنو كنقصدوا بالماسك؟ فغادي نفهموهم اللي غادي نديروا مثال، او لا نجي لهاد المثلث هذا ونكليكي عليه وندير ديفينير لو ماسك كما عجبني. حاليا تا ماسك دو سيزي ما كاينش، هذا علاش هذيك لا زون دو تكست كنا كنسيزيو فيها لي شين دو كاركتير ولي زونتيي وكل شيء. غنلاحظوا بان عندي هنايا دي ماسك ديجا واجدين، كود بوستال، دات يعني اللي كتكون فيها لو جور لو موا اي لاني، كاين دات بالفورما لونغ يعني اللي فيها لور والمينوت، كاينه لور بوحديتها، كاينه نيميريك في 5 ديال الارقام انسي دي سويت. كاين مجموعه من لي ماسك، هادو ما شي حاجه خاصه بلا فرنسا، يعني نيميرو دو سيكوريتي سوسيال، نيميرو دو تليفون ديال لا فرنسا انسي دي سويت. دونك الا اختاريت باغ اكزومبل كود بوستال فرنسي فيه 5 ديال لي كار، غنلاحظوا بان الماسك فيه 0000. هذا شنو كيعني؟ بان الا اختاريت هذا الماسك ليوتيليزاتور ما يقدر يعطيني الا رقم اللي فيه 5 ديال الارقام لتحت، بمعنى لتحت يعني 5 الارقام لتحت، ما يمكنش يعطيني اكثر من 999 يعني 5 الارقام اوبليغاتوارمون هما اللي غادي يعطيو. فغادي نختارها مثلا ونيكزيكوتي لابليكاسيون. اول حاجه غادي نربحها، غنلاحظوا باني انا حاليا كنكتب لي كاركتير فما كيتكتبوش، ما يمكنش نكتب لي كاركتير، فقط كنكتب غير الارقام. فوالا لاحظوا باني ملي كنكتب الارقام فانا حاليا كنكتب، لكن ما كيخلينيش نزيد 5 ديال الارقام، وهو الماكس اللي ممكن انني نكتب. لاحظتوا باني استفدت حاجه بكل بساطه، انني ديزاكتيفيت الحروف، يعني ديزاكتيفيت لي كاركتير، ولات عندي لا بوسيبيليتي انني نكتب غير الارقام فقط. دونك هذه حاجه مربوحه. حاجه واحده اخرى، الا اختاريت باغ اكزومبل لا دات، اختاريت هذا الفورما دات،
فاليوتيليزاتور كيكون كيكتب لا دات بطريقه سريعه. يعني ملي غادي نكتب باغ اكزومبل 10 شهر 2 2020 فما غاديش نكتب لي سلاش، فقط غادي نكتب 10 2 2020. لاحظ بوحديتو كيكتب لي سلاش، هو عارف الفورما. يعني كنكتب انا جوج الارقام الاولى، ملي كنكتب رقم واحد هو عارف باني غادي يكتبو من بعد السلاش، وإلا مسحت فغيمسح ويرجع لي لي سلاش كما كاينين، الفورما كتبقى. فحتى بالعين ليوتيليزاتور كيكون عارف شنو مطلوب منه. مطلوب منه لا دات، يعني 11 ولا 10 2020. لكن ردوا البال باني ملي كيكون عندي ان ماسك دو سيزي ما كيعنيش باني هذاك لو ماسك غادي ايفيتي ليوتيليزاتور انه يكتب شي حاجه غلطه. باغ اكزومبل لو جور 99 لو موا 66 ما كيمنعش ليوتيليزاتور، يعني باقي كنت دير واحد الفيريفيكاسيون ملي ليوتيليزاتور يفاليدي لي دوني. دونك كيما شفتوا فانا اختاريت دي ماسك مختلفين. ممكن نختار لور باغ اكزومبل، نفس القضيه حتى هو، فكيعطيك لي دو بوين ما تكتبهمش. يعني غادي ندير باغ اكزومبل 10 ونص فغادي يكتبها بوحديتو، فلي دو بوين ماشي انا اللي كنكتبهم، هو اوتوماتيكمون كينقز ملي كنكتب لجوج الارقام الاولى كينقز لجوج الارقام اللي من بعد هذوك لي دو بوين. نفس المشكل حتى هنايا، ممكن نكتب شي رقم اللي هو غلط فكتبقى الفيريفيكاسيون عليك انت كديفلوبر. دونك الا بغيت دابا انا ندير واحد لو ماسك دو سيزي ديالي، فقط كنمشي لبيرسوناليزي وكنكتب هنايا الماسك اللي انا باغي. مثلا لنفترض انك بغيتي تطلب من اليوتيليزاتور واحد الرقم يكون اصغر قطعا من 100، يعني ما يمكنش يعطيك 100 يعني جوج الارقام ماكسيموم. غادي نجي غندير جوج ديال الزيروات او لا جوج ديال ليسونسيال، نكتب جوج ديال الارقام. فمن الاحسن نخدموا بلي زيرو فاش كنبقاو بنفس الفورما غاديين بها. غادي ندير جوج ديال لي زيرو اوكي. دونك دابا الا لونسيت لابليكاسيون فما ممكنش انني نكتب لي كاركتير بعد هذه وحده، فكنكتب لي كاركتير ما كيتكتبوش، وعندي لو دروا انني نكتب غير جوج ديال الارقام. فواخا كنزيد نكتب فما كيبغيش يكتب. اخر حاجه ممكن نكتبها هي 99، يعني باش ما نوصلش ل 100. غتقول لي لا، وممكن انه يكتب باغ اكزومبل يكتب غير واحد غير 4. فهذاك التيري هذا التيري اللي غيبقى واش غيدير لي مشكل ملي نبغي نريكوبيري لا فالور كاونتيي؟ ما كيديرش المشكل. فباش نعرفوا بان ما كيديرش المشكل فغادي نانسيريو واحد لو بوطون ونريكوبيريو من الكليك ديالها، نريكوبيريو داكشي اللي كتب ليوتيليزاتور في انونتيي. int a باغ اكزومبل رسوا int.parse الماسك تكست بوكس 1.text. بنفس الطريقه حتى هي كنريكوبيريو داكشي اللي كاين في لا زون دو تكست، ومن بعد غادي نافيشيوه ميساج بوكس بوان شاو a.toString. فوالا دونك غادي نريكوبيري داكشي اللي تكتب في واحد الاونتيي اللي سميتو a ونافيشيه في واحد الميساج بوكس. دونك غندير باغ اكزومبل 5 ونافيشي. لاحظوا باني غيعطيني 5 تريكوبيرات عادي. لنفترض ان ليوتيليزاتور ما كتبش في الكاركتير الاولاني ومشى حتى للكاركتير الثاني وكتب 7، حتى هي ما كتشكل حتى مشكل، ممكن نريكوبيري 7. دونك فيها واحد لا فلويديتي زوينه. وانا كنظن باني غتكونوا لاحظتوا بان كاينين دي زابليكاسيون اللي ملي كتلونسي الفورم كتلقى بان فيها الفورما ديال لور، الفورما ديال لا دات، سيرتو لا دات كنشوفوا بزاف. يعني كتلونسي واحد لابليكاسيون كتلقاها من الديبار دايره لا زون دو تكست بحال هكا، فكيلسوفي انك انت تكتب لا دات، فما كترفدش الهم لي سلاش. يعني سويت كتساعد لي ديفلوبر وكتساعد حتى ليوتيليزاتور ديال لابليكاسيون. دونك نتمنى انكم تكونوا استفدتوا من ماسك تكست بوكس. بارفوا كتحتاجوها سيرتو ملي كتبغي الفونيتر تكون يعني باين شنو مطلوب من ليوتيليزاتور غير بالعين. نحتاجوها باش كنليميتيو لا مارج ديال لي زيرور، باش نطلب ليوتيليزاتور ان نونتيي فكنكون متاكد انه غادي يعطيني ان نونتيي. سيرتو ملي كنكون عندي المجال محدد ومعروف. يعني لا نوت الا كانت عندي شي حاجه اللي فيها مجال محدود ما بين هادي لهادي، فكنكون عارف باني غيعطيني واحد الارقام محصورين ما بين هذا الرقم وهذا الرقم، كما درنا المثال ديال واحد الرقم اللي اصغر من 100. بيان سور كاينين حلول وحدين اخرى، يعني لا دات ممكن نستعملوا دات تايم بيكر باش ندير واحد المجال، ممكن نستعمل نيميريك اب داون، لكن كتبقى الماسك دو سيزي حتى هي عندها بلاصتها، يعني ما تنساوهاش لان ممكن تحتاجها في اي وقت. دونك هادشي اللي كاين في الماسك دو سيزي. نتمنى انكم تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو،
وما تنساوش انكم ديروا لايك للفيديو، تابونا في لاشين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.